السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملو الدرس ديال الشون مانيتيك بارتي 2. لو شون مانيتيك كريي باغ لي كورون إلكتريك. ونبداو بالإكسبيريونس دوشتن. عندنا هنا ان سيركوي سامبل، ان جينيراتور دو كورون إلكتريك، ان انتيربتور، ان لاطير. حطينا اون ايغوي ايمونتي هنايا، حطينا هنا. عندنا بيان سور هنا السيركوي اوفير، ما كاين اوكان باساج ديال الكورون، ولكن كاين هنا لاطير. هنا لاطير كري ان شون مانيتيك، سكيفي غادي ديفيا ليغوي ايمونتي دو تيل مانيير باش تاخد لو سونس ديال لو نور، لا ديريكسيون ديال لو نور. دونك سو لانفلونس ديال لاطير، هاد ليغوي خدات لا ديريكسيون ديال لو نور. دابا غادي نجيو غنسدو غنفيرميو لو سيركوي هنا. اش غادي يطرا؟ غديفيي ليغوي. اون فوا فيرمينا هادي ديفيات ليغوي، خدات واحد لا ديريكسيون اخرى فيكس، اون ديريكسيون فيكس. علاش؟ لان داز ان كورون الكتريك هنا. دونك اون فوا كيدوز ان كورون الكتريك كديفيا ليغوي تاخد اون اوتر ديريكسيون. سا بروف بان لو باساج ديال الكورون الكتريك سا كري ان شون او فوازيناج ديالو. اي باغ سويت غادي يولي فين ما يكون عندك ان كورون، فين ما يكون عندك ان سيركوي الكتريك باركوري بار ان كورون، راه يكري او فوازيناج ديالو ان شون مانيتيك. دابا on va étudier quelques cas ديال دي كا بارتيكولي de circuit parcouru par des courants électriques. ناخدو البروميير كا ديال un fil électrique parcouru par un courant I, un fil électrique infiniment long parcouru par un courant électrique I d'intensité I. Donc كيما باش على حساب l'expérience de Rothschild، هاد الفيل هذا il est parcouru par un courant I. Donc il va créer aux alentours ديالو au voisinage un champ magnétique caractérisé par واحد le vecteur B. وهاد الفيكتور B شنو هو الكاركتيرستيك ديالو؟ la direction, le sens et l'intensité. Donc بالنسبة لا ديريكسيون ديال لو شون مانيتيك، خاصنا باش نعرفو لا ديريكسيون خاصنا نعرفو لي لين دو شون. دونك يسيفي باش تحط واحد لا بلاك اون فيغ بيربونديكولار في هاد البلون هذا، بيربونديكولار هاد لاكس فيه لو فيل الكتريك. اون سوبودغ واحد شويه ديال لاليماي دو فيغ، مكونه بزاف ديال لي ديبغي على الشكل ديال لي زيغوي دي زيغوي ايمونتي. دونك غادي يعطينا هاد الشكل، يعطينا هاد الشكل هذا، يعني يعطينا دي سيركل. دونك يعطينا هاد الشكل هذا، يعني دي سيركل كونسونتريك لهاد لاكس هذا. هذا كيكونستيتي لينا لو سبيكتر، هذا هو لو سبيكتر مانيتيك. السبيكتر مانيتيك بالنسبة لهاد الفيل إلكتريك باركوري بار لو كورون I. بيان سور هادو دي سيركل دو غيون، هادو ان غيون هادشي بالنسبة لا ديريكسيون. بالنسبة لو سونس ديال الشون مانيتيك، ديال لو فيكتور شون مانيتيك، كنعرفو بأن لو فيكتور شون مانيتيك لي طونجون لي لين دو شون، هادو سون لي لين دو شون. دونك لو فيكتور شون مانيتيك غيكون بحال هاكا، فهاد الشكل، يا إما غادي لهيه ولا هنايا، سا ديبون على حساب لو فيكتور. المهم غيكون طونجون أو بوان إم مثلا هنا، غيكون طونجون لهاد لا لين. فهاد البوان هنا غيكون طونجون هنايا، فهاد البوان إم بريم يكون بي إم بريم.
لو سونس تقدر ديتيرمينيه باش يعني على دون ايغوي ايمونتي تبلاصي ليغوي ايمونتي عطاتك سميتو لو سونس سود نور، عطاتك لو سونس سود نور اللي هو كيكونسيدي مع لا ديريكسيون لو سونس ديال الشون ماغنيتيك اون سو بوان. مي كاينين دو ريغل اخرين نقدرو نوتيليزيهم، كاينه لا ريغل دو بونوم دومبير وكاينه لا ريغل ديال لي 3 دوا دو لا ميم دروات. اش كتقول لا ريغل دو بونوم دومبير؟ كيقولك الا بلاصيتي لوم هنا بلاصي انهم هنا، عندك لو فيل هو هذا، فيل إلكتريك هو هذا، كورون طالع بحال هكا، عندك هنا هو لو سيركل طويون هذا. بغيت تعرف لو شون ماغنيتيك اون سو بوان هنا، دونك il suffit de placer le bonhomme d'ampère ici de telle manière que le courant entre par les piles et sort par la tête. هو كيشوف في لو بوان ام لا مان غوش ديالو، لا مان غوش ديالو، لا مان دروات، لا مان غوش، لا مان غوش ديالو كتعطيك لو سونس ديال لو فيكتور شون ماغنيتيك. يعني في هاد لو كا تكون دايره بحال هكا، طونجونت بيان سيغ تكون طونجونت هنا، طونجونت وغادا بحال هكا بي ام. دونك لو سونس لي شوازينا كوبيرا هو هذاك إلا كوانسيدي مع لو فري سونس، إذا هنا بارازار. دونك لو سونس أيوا، دونك لو بونوم دومبير كيكون هي لا لين دو شون هي هادي سو فورم دو سيركل، هاد الفيل هنا. بغيت تعرف لو شون ماغنيتيك اون سو بوان ام لو فيكتور شون ماغنيتيك، كتشوف هنا كتبلاصي لو بونوم دومبير هو واقف هنا، كيشوف لو كورون كيدوز عليه من لي بي وغادي طالع غير الحطيب. دونك هنا في هاد لو سونس هذا فوق كيشوف هاد بوان ام لا مان غوش ديالو كتعطيك لا ديريك، كتعطيك لو سونس ديال الشون ماغنيتيك. حنا عارفين لا ديريكسيون راه طونجونت، دونك لو سونس هو اللي غيكون كيعطيك كتعطيك لا مان غوش ديال لو بونون دومبير. دونك غادي بحال هكا، دونك هذا هو بي او بوان ام. لا دوزيام ريغل هي ديال لي تروا دوا دو لا مان دروات، يعني تاخد هذا بوس يكونسيد مع لا ديريكسيون لو سونس ديال الكورون، وهذا كيشوف في لو بوان ام اللي بغا ديتيرمين فيه لو سونس ديال لو شون ماغنيتيك، وهذا كيعطيك لو سونس ديال لو شون ماغنيتيك. دونك إذا بحال هكا هاديك لا ديريكسيون هادي بحال هكا، لو سونس هادي بحال هكا. بالنسبة لو سونس، بالنسبة للانتونسيتي ديال l'intensité, elle est donnée par la formule suivante: P est égal à mu 0 I sur 2πr. هي la formule اللي كتعطيك l'intensité ديال الشون ماغنيتيك. P est égal à mu 0 I على 2πr. P au point M est égal à mu 0 I على 2πr. Avec R هو le rayon et l'intensité du courant, on est 0 la perméabilité dans le vide. هاد نو زيرو نورمالمون عندنا هنا سي نو اصلا، هي لا نو كي تيغال نو ار فوا نو زيرو. هاد نو هي لا بيرميابيليتي ماغنيتيك، هادي لا بيرميابيليتي ماغنيتيك غولاتيف، وهادي لا بيرميابيليتي ماغنيتيك دو لو فيد. دونك هنا حنا علاش خدينا نو زيرو؟ لأن تو سامبلومون نو ار كانت هي واحد، وإمتى كتكون واحد؟ كتكون يا إما في لو فيد، درنا ليكسبيريونس في الفيد ولا في لاغ، كتعطيك نو ار كتعطيك هي واحد. مي اون جينيرال نو راه هي نو ار فوا نو زيرو. تقدر تلقى مثلا نو ار على حساب الميديو، دونك إلا حطيتي السيركو هذا فواحد الميديو و نو ار باغ اكزومبل نو ار كانت هي 200، غتولي عندك نو شناهي نو؟ نو هي 200 نو زيرو، يعني غتولي عندك بي هي 200 يعني هي نو شناهي 200 نو زيرو فوا إي سير 2 بي ار. دونك كتولي شناهي بي بريم، نسميوها هادي بي بريم. بي بريم هي شناهي 200 فوا هادي اللي هي بي ام، هي 200 فوا
BM. Donc B بارتولي 200 fois BM. Donc هنا كيبان بأن الانتونسيتي طلعت. إلا درتها في ان اوتر ميديو الانتونسيتي كطلع بزاف. دونك هادي سي اون ميثود إلا بغيتي تلعب على الانتونسيتي. سي لاستيس تقول باش تلعب على إلا بغيت تلعب على الانتونسيتي ديال الشون مانيتيك اون اوغمونطون الانتونسيتي ديالو. تلعب تقدر تلعب لا بيرميابيليتي. سينو راك تلعب على لي زوتر بارامتر بحال دابا الكورون. قد ما اوغمونتيتي الكورون قد ما بي كتأوغمونتي، وقد ما ار صغيرة على حساب هاد الفورمة قد ما ار صغيرة قد ما بي انتونس. نشوفو لوطر كا دو فيغور. ناخدو لاسبير هادي مرة. سبير ديال بحال سبير باركور par un coron I. De la même façon كما قلنا بالنسبة للفيل انفينيمون الفيل الكتريك انفينيمون لون، نقولو بالنسبة لهنا لهاد لاسبير باركوري بار لو كورون I. يعني اون سوبودر واحد طلع لي ماي دو فير، وغادي داكشي غادي يبين لينا لا ديسبوزيسيون ديال دوك لي فيبر صغيورين، دوك لي زيغويمون صغيورين ديال لاليمون دو فير غادي اورونتي لينا سميتو غادي يعطونا سميتو لي لين دو شون، يعطينا لي لين دو شون. دونك كونستات بأن هادوك لي لين دو شون دايرين بحال هكا. Les lignes de champ aux voisines de O, et ils sont parallèles un peu, ils sont parallèles aux voisines de O, mais maintenant qu'on perd au moins ils s'incurvent, s'incurvent. وهنا aux voisines هنا بحال الشكل اللي شفنا قبيله في الفيل الكتريك لون كاينين دي سيركل كونسونطري كيكونوا هنايا بحال خديتي الفيل بحال هكا. لي لين دو شون هنا سو فورم دو سيركل هاكا كونسونطري كي هاد حتى هنا. بالنسبة لو سبيكتر لي لين دو شون، بالنسبة لو سونس بحال كيما شفنا بالنسبة لوطر فيغور il est donné par une ou l'autre. يعني كدير ليغويمونتي ولا تقدر تبينو ب l'une ولا l'autre ديال لي دو ريغل اللي قلنا، لا ريغل دي بونوم دومبير ولا لا ريغل ديال لي تروا دوا بلا مان دروات. دونك إلا هنا لو بونوم دومبير قلنا كتبلاسيه دو تيل مانيير، كتبلاسيه دو تيل مانيير باش لو كورون يكون داخل رجلين وطالع فير لا طيط. دونك إلا درتينا بلاسيتينا لو بونوم دومبير وشتي في أو، يعني غتكون بحال هكا لاسبير ديالها بحال هكا. انت هنا كتشوف في أو، يعني السيرك داير بحال هكا، كتبلاسيه هنا عندنا طالع هنا هو بلاسيتينا بونوم دومبير كيشوف هنا في بوان أو. لو شون مانيتيك هنا لي دوني باغ لا مان غوش، يعني يكون خارج داير بحال هكا غوش هنا. هدا هو لو سونس إلا كان لو كورون طالع بحال هكا. إلا بغيت تيتيليزي لا ريغل دو لا مان دروات لي تروا دوا لا مان دروات غدير هنا الكورون هو طالع هنا كتشوف بوان أو، هدا كيعطيك لو سونس ديال لو شون مانيتيك. دونك قالت l'intensité B, l'intensité B il est donné par la formule nu 0 I على 2 R. دونك عندنا B au point O كيعطي nu 0 I على 2 R. ناخدو لوطر كا دو فيغور هاكا ديال لا بوبين بلات.
بالنسبة للابوبين بلات يعني مكونة بليزيور سبير، يعني كاين هنا اون سارتين واحد ليبيسور لو غيون لو كورون تيزن في هاد السونس هذا ديما السونتر. هنا كنهضرو على لو غيون موين، علاش؟ لان عندي اون ايبيسور معنديش فيك هنا، معنديش عندي هنا نقدر نهضر على غيون موين، مبقاش هاد لونسوم ديال هاد لي سبير كيكونو واحد ليبيسور دونك دابا نهضر على لو غيون موين ديالهم، ميمكنش ناخد هذا قريب وميمكنش كناخد لا موين. هنا لا ميم شوز بالنسبة لي لين دو شون، لا ميم شوز كو لاسبير، دونك هنا باراليل بحال هكا et s'inclure en s'éloignant بحال هكا لين دو شون. هنا لا ميم شوز دي سيركل كونسونتريك. بالنسبة لو سون صدير لا ميم شوز، لا ريغل ديال لو بونوم دومبير ولا لا ريغل ديال 3 دوا ديال لا مان دروات يعطيك لو شون مانيتيك غادي لهيه، لو فيكتور شون مانيتيك غادي هنا بي غادي لهيه اغوش، بويسك غادي اغوش بويسك غادي اغوش يعني حنا كنعرفو بأن لي لين دو شون إلا اونتر باغ لو سود يسور باغ لو نور، دونك هنا هذا بعدا مقلناش بالنسبة لاسبير با سينيالي، مي بالنسبة لهنا كيبان بأن هادوك دو بول نور لي لين دو شون اونتر باغ ايسي، عندي هنا البول سود، هنا يسورت عندي هنا البول نور. سوا بالنسبة لهذا ولا بالنسبة للسبير عندهم دو بول سود بول نور، تقدر ديتيرميني اوترومون بحال دابا بالنسبة للوكا ديال لاسبير كتشوف على حساب لو سونس ديال لو كورون باش تعرف لو بول واش من بول نور ولا سود. إلا كان لو سونس ديال كورون هنا كتراسي واحد دو لين وفي لو سونس هذا كديرهم الفلاش في لاطيط في لو سونس هكا، غادي في لو سونس ديال زيكويونت تاخد كتجواني هادو اش كيعطيك هنا السود، دونك كان بحال هكا هنا عندك من هاد الجهه هادي كاين لو سود. إلا باركونتر إلا كان الكورون هابط كتراسي لي دو لين هابط تاخد هنا لو سونس كتاخد لا فلاش هادي كتجواني لي دو بوين كيبان لك بأن هذا سي لو نور. إلا كان الكورون هابط غيكون هاد البارتي لو نور، دونك الأخرى السود. بالنسبة للانتونسيتي ديال لو شون مانيتيك بي او il est égal à nu زيرو I نضربوها في ان لحقاش هادي بليزيور سبير، دونك سيبوزون كنا ان سبير، دونك كضربها في ان سبير تقسم على دو ار موين. هادي لا فورمول اللي تعطيك لو شون مانيتيك، لانتونسيتي ديال لو شون مانيتيك او بوان او. ناخدو لو ديرنيي كا دو فيغور سولين ويت de longueur L N سبير عنده N سبير، وهنا لو غيون بويسك هادو بليزيور سبير هادو سون لي سبير عندهم ان غيون، لو غيون هذا R. هنا لي لين دو شون سون باراليل هنايا باردون، les lignes de champ sont parallèles. Les lignes de champ sont parallèles et s'incurvent هنايا يخرجوا سانكيرفون بحال هكا.
بالنسبة هادو هما لي لين دو شون ولا لو سبيكتر. بالنسبة لو سونس ديال الشون مانيتيك تا هو إلي دوني باغ كيما قلنا دير لا ريغل اون و لوطر ديال لا ريغل ديال لو بونون دومبير ولا لي تروا دوا لا مان دروات. بحال دابا إلا كان الكورون طالع بحال هاكا طالع الكورون طالع دونك il voit هنا في هاد لو سونتو او مثلا كيشوف في داك لو سونتو او ديال السولينويد لو كورون طالع من لي بي فيغ لا تيت كيشوف تما لا مان دروا لا مان غوش باردون كتعطيه لو سونس ديال الشون مانيتيك. هو هاد بي هو اللي يدير لا ريغل ديال لي دروات و هاد لا مان دروات هنا لو كورون هنا لو بوان او و بي غادا بحال هاكا. دونك هنا دابري هاد الفيغور لي لين دو شون اونتر من هنا اي سورت باغ ici. دونك il entre par le pôle sud تا هو عندو دو بول ها البول سود و ها البول نور. دونك لي لين دو شون كنعرفو كيدخلو من البول سود كيخرجو من البول نور. سينو تقدر دير داك هادشي سميتو لاستيس لي درنا سميتو لا بوبين بلاتس باش ديتيرميني لي دو بول سود ولا نور. بالنسبة للانتنسيتي دي الشون مانيتيك بي est égal nu 0 n i على l la longueur. نقدروا نكتبوها sous une autre forme p est égal nu 0 n i avec n على l. غادي كنسميوها النومبر n le nombre de spires par mètre et le nombre de spires sur la longueur ou le nombre de spires par mètre. نشوفو ان شاء الله لو ديرني بوين اللي كيهضر على لا فورس. La force de la place. La force de la place. هنا اون كونستات ملي كتحط كيجي واحد الميليو هنا فيه ان شون او غير ان شون مانيتيك بي. إلا حطيتي فيه ان سيركوي باركوري بار ان كورون اي هادو السيركوي سوا سومي لواحد لاكسيون ديال واحد لا فورس اف. هاد لا فورس هي سوني كو لا فورس دو لا بلاص. دونك هي لا فورس دو لا بلاص. Elle est donnée par la formule suivante F est égal I L et B. F est égal I L produit vectoriel B. En module F est égal I L B sinus alpha ou le sinus l'angle entre L et B. Intensité. أي سيركوي إلكتريك باركوري بار ان كورون إلكتريك حطيتيه وسط ان شون مانيتيك غادي يولي سومي لواحد لا فورس، يعني غيسيبي واحد لا فورس اف دوني باغ لا فورمول هادي وكتسمى فورس دو لا بلاص اف تيغال. دونك بالنسبة لهاد لا فورمول اش كتقولي؟ كتقولي بأن اف تيغال اي ال برودوي فيكتور بي. دابري هادي القاعدة اش كتقول؟ القاعدة ديال برودوي فيكتوري كتقول بأن اف إلي توجور بيربونديكولار أو بلون فورمي باغ ال اي بي. ملي كنقولو ال راه اي زعما، يعني خديت هذا هو السونس. هادي هي ال ولا اي انتر بارونتيز اي، وهنا عندي بي. راه اف إلي بيربونديكولار لهاد البلون هذا، هاد البلون هذا اف إلي بيربونديكولار دايره بحال هكا. بيربونديكولار هي اما في هاد السونس ولا في التحت ولا في التحت، المهم إلي بيربونديكولار لهاد البلون هذا.
و لو سونس il est défini par تا هو لا ريغل ديال لي تروا دوا د لا مان دروات. تقدر تقول عندنا إي ولا إل. إلا كان عندك مثلا إل، إلا كان عندك إي هو هادا و بي هي هادي، لا فورس راه هي هادي. تا هو ديفيني بار لا ريغل ديال لي تروا لوا ديال لي تروا دوا د لا مان دروات. يعني هادا كيسوي لو كورون ولا إل، لا ديريكسيون ديال إل، وهذا بي، وهذا كيعطيك لا فورس. دونك هنا بقات هنا إف تقدر تكون نيل على حساب لا فورميلين، تقدر تكون نيل. إمتى غتكون نيل؟ غتكون نيل إلا كانت إي راه ميمكنش تكون نيل. حنا حطينا ان سيركوي باركوري بار ان كورون، إي راه ديفيرون زيرو، لا لونغور بيان سور ديفيرون زيرو، بي حطيناه في الشون ماغنيتيك بي ديفيرون زيرو. دونك اللي تقدر تكون هي اللي تقدر تكون إيكال زيرو. إمتى غتكون إيكال زيرو؟ غتكون إيكال زيرو إلا كانت سينيس إيكال زيرو، يعني هاد لونغل هذا اللي نسميوه حنا ألفا اللي هو لونغل اونتر إل و بي، يقدر يكون إمتى تكون إف إيكال زيرو. إف غتكون إيكال زيرو سي سولمون سي ألفا إيكال زيرو ولا ألفا إيكال بي. إيكال زيرو ولا بي، ألفا غتكون إيكال زيرو، يعني لونغل اونتر إل و بي غيكون زيرو ولا بي. يعني أوترومون دي إل و بي غيكونو باغاليل. ملي غيكون إل ولا إي مع بي باغاليل، ملي كنقول أنا إل، هاد لا ديريكسيون هي ديال إي، لو سونس ديال إي. هادي في لو سونس ديال إي دايما، بحال دابا هنا إل راه هي هادي، إل بحال هاكا، وهادا بحال هاكا، فهاد لو سونس، فهاد لو سونس هادا ديال إي ديما. دونك ملي كيكونو إل و بي عندهم لونغل سوا بحال هاكا، سوا هنا إل و بي بحال هاكا باغاليل، عندهم زيرو بيناتهم لونغل زيرو، ولا إل هنا و بي هنا بيناتهم ان لونغل دو بي، وكيكونو في الميم ديريكسيون. زعما ميم ديريكسيون كتكون إف إيكال زيرو. هي الحالة اللي كتكون فيها لا فورس إف ديال لا بلاص كتكون إيكال زيرو. دونك اون ريزومي، إلا قلتي بأن إلا شديتي كيما قلت عندي هنا ان شون ماغنيتيك وحطيتي فيه ان سيركوي باركوري بار ان كورون، إلا قلت لك إي غيكون سومي واحد لا فورس إف كتسمى فورس د لا بلاص ديفيني باغ هادشي.